احسن طريقة تاخد بيها فلوس الدرس من ابوك. بابا يا برو، المستر عايز ال 100 جنيه بتاعت الدرس. كام فلوس الدرس دي يا اخوي؟ 100 جنيه يا بابا. قلت لك يا نهار اسود، 100 جنيه ما معيش انا. ما معاكش؟ والله انت كذاب. بس جت لي فكره. بقول لك يا بابا، هات 5 جنيه. تعمل بيها ال 5 جنيه؟ هعمل لك بقى سحر. خد لما نشوف السحر بتاعك. هات، شايف ال 5 جنيه اهي؟ بقت 10 جنيه. يا ابن اللعيبه، عملتها ازاي؟ عشان تعرف بس ان انا ساحر. وريني وريني. خد ده الواد حولها بجد. تم تاخد يلا 20 جنيه تحولها لي 50. هات. لا ولا اقول لك خد 100. عرفت بقى ان انت معاك فلوس وتقول لي ما معيش. هات بقى ال 100 جنيه. هات هات بتاعت الدرس. يا ابن الجزمه، بتضحك عليا كل ده عشان تاخد ال 100 جنيه؟ ماشي، ضحكت عليا. خد. وعرفت اخدها منك فيها. لما ترن على حبيبتك وابوها اللي يفتح عليك. لما ارن على حبيبتي بقالي كتير ما كلمتهاش. ايه الصوت ده؟ ايه ده؟ ماي لاف؟ انت يا بنتي تليفونك بيرن ماي لاف يا بيت. بتقول ايه يا بابا؟ اما ارد اشوف مين. الو. اول ما عرفت انك عايزني جيت اوام، ما اقدرش استغنى عنك يا معلمني الغرام. اول ما عرفت انك انت مين يا حيوان انت؟ يا نهار اسود، ده ابوها. لو عايز الكولتون ده اضغط واحد. انا مش عايز 30 يا اخوي. طب لو عايز الكولتون ده اضغط 3. امشي انا من هنا. الحمد لله يا رب، ما اعرفش حاجه. لما يثبتوك حراميه اغبياء. انا عارف، انا اصلا انا مش عارف امي بتدعيلي ولا بتدعي عليا. الفلوس اتسرقت كلها، معيش غير هدوم في الشنطه. يا رب اعمل ايه يا رب؟ بقول لك ايه، شايف الولد اللي جاي هناك ده؟ اه يلا. الواد ده شكله غني ومعاه فلوس، ما تيجي نثبتوه. يلا بينا. وقف يلا. اديني وقفت، عايزين مني ايه؟ الشنطه دي فيها ايه يلا؟ فيها فلوس، فيها هدوم. الواد ده كذاب يا اسطى، ده قال اول فيها فلوس. صدق عندك حق، هات الشنطه دي يلا. ماشي، حتى البوكسرات يا رب ما تتسرق. خد يا باشا. اجري يلا يا ولاد المجانين، ده سابوا المكنه، ده جريوا يا ولاد الهبله. الحمد لله انا عارف ان امي ده عيالي، والله مش مشكله. لما تلاقي فلوس انت وصاحبك وتنصب عليه. انت قابلت البت في المعهد يلا؟ اه يا اسطى، انا رحت النهارده قابلتها. يا ريتني رحت. انا ما رحتش يا اسطى. ايه ده؟ الحمد لله لقيت 100 جنيه، ده ربنا عالم بظروف، انا معيش فلوس. انت لحقت تحطها في جيبك؟ ده انا هعمل لك بقى سحر هخليها لك 200 جنيه. يا اسطى انت شكلك كذاب عاوز تاخدها. يا عم طلع طلع، انت هتعرف انا كذاب ولا مش كذاب بس لما تشوف. والله انا خايف منك يا اسطى، بس خد وريني. ايه؟ هات، بس اهم حاجه لازم تغمض عينيك عشان السحر ده ما ينفعش حد يشوفه. ماشي، مش هيبقى 200 جنيه؟ أوه. لما اشوف. يلا لف. ماشي يا اسطى. عد لغايه 3. ماشي ماشي ماشي. 1 2 3. بس بعد ما عد لحد 3 استنى شويه. ماشي. ايه ده؟ انا كنت حاسس. لما تشتري راوتر جديد. ايه يلا اللي في ايدك ده يلا؟ ده راوتر جديد شاريه لنفسي. انت جايب راوتر جديد ليه لما احنا عندنا واحد؟ ما انت كل شويه بتقعد تزلله وبتفصل الراوتر وما بعرفش العب ببجي. ما انا بفصله يلا عشان تذاكر يلا، مش عايزك تطلع فاشل. ما انا يا بابا بعمل لنفسي وقت للمذاكره ووقت للعب وبتفصله برضه. يا ابني ما هو خلص يا ابني. ما انت جلده ما بتشحنوش اصلا، ده بقى الراوتر بتاعي اشحنه براحتي والعب براحتي، ما حدش يقدر يفصله. ماشي، تمام قوي الكلام ده. يلا يا جماعه يلا يا جماعه، فاضل 2 بس وهنكسب. مين اللي فصل النت؟ انا اللي فصلته. وبتفصله ليه بقى؟ مش انا اللي جايبه من فلوسي؟ هو انا اللي بدفع فلوس الكهرباء يا حبيبي، يبقى براحتي. لما ترخم على واحد في الشارع. بقول لك ايه يا بنو، الواد اللي هناك ده شكله ايه؟ شايف نفسه، ما تيجي نرخم عليه. يلا. انت منين يا شبح؟ من عزبة 10 يا زميل. عزبة 10 ولا عزبة 9؟ ما انتوا حلوين اهو بتستظرفوا. الحلو بعد الكشري. طب امشوا من قدامي عشان ما ناكلكمش انتوا الاثنين. تاكلنا؟ بس يو. تعال. يا عم انا مالي، هو اللي كان بيعذب يا عم. يا نهار اسود، ده قتله. هو اللي كان بيعذب. يا البس.